Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aujourd'hui, on va expliquer partie 7, thermodynamique, l'énergie interne. إذا قبل ما ندخلو في لي ديتاي ديال لي ريلاسيون وباش ما يكونش الفيزيك هو عباره عن مات، خصني نعرف بعدا لو سونس فيزيك. الا فهمت انا لو سونس فيزيك كنعرف بعدا اشنو كنقرا. بون اذا قبل ما نهضروا على الانرجي غادي نشوفوا لي 3 ايطا اللي كنا كنشوفوا دائما فيزيك اللي هما سوليد ليكيد غازو. الا كنا كنتذكروا مزيان وكنتفكروا واحد الدرس قديم في الكوليج كنا كنقولوا ان ليطا سوليد لي موليكيول ديالها كيكونوا اوردوني مرتبه. غنشوفوهم كيكونوا اوردوني يعني مرتبه مستفى، كيما مستفى مثلا التفاح ديال الشركه في الكوربه ولا شي حاجه بحال هكاك. ولكن ليطا ليكيد كيكونوا متماسين بعضياتهم ولكن كيكونوا عشوائيين ديزوردوني بليزيور موليكيول بليزيور اتوم مي ديزوردوني. ليطا غازو حتى هي كتكون ديزوردوني ولكن كاينه واحد ليسباس بيناتهم. اذا جميع هاد الموليكيول كيديروا واحد الموفمون غير هنايا ما كيتحركوش بزاف. نقدروا نقولوا هنا كاينه واحد فيبراسيون كيفيبريو حيت هما كيبغاو يتحركوا ولكن كاين السحاب. ولكن في ليطا ليكيد و ليطا غازو كيديروا واحد لي موفمون بيناتهم هاد لي موليكيولات. اذا هاد لي موفمون كتولد واحد لينيرجي انترن، واحد الطاقه داخليه ميكروسكوبيك. بون اذا هذيك لينيرجي انترن كنرمزوا ليها حنايا باي. الا جينا حنا نتاملوا مزيان كنعندنا نقولوا نورمالمون لينيرجي هي لينيرجي سينيتيك بليس لينيرجي بوتونسييل بليس لينيرجي انترن. مي اون جينيرال في ميكانيك دو بوان خدمنا بها بجوج ونيجليجينا لينيرجي انترن. الوغ في لينيرجي interne, c'est quoi? D'après le premier principe de thermodynamique, l'énergie interne delta U égale I2 moins I1 plus égale tout simplement la chaleur plus le travail. ولكن هاد l'énergie interne elle ne dépend pas du chemin suivant، لا تتعلق بالمسار. c'est-à-dire إلا عندي واحد ليطا 1 و ليطا 2 كيف ما كان المسار كيف ما كانت الطريق اللي شديت ليها toujours I2 moins I1 يعني في نهاية المطاف نفس القيمة اللي غادي نحصل على الانرجي انتر. ما كيهمنيش المسار اللي خداه. الوغ دلتا I ne dépend pas au chemin suivi. إذا بما أنه ماشي كيبحال الترافاي اللي كيتعلق بالمسار المتبع كيما شفنا في بارتي 6، alors delta U c'est une fonction d'état. وباينه بويسك هادي بالجول والترافاي بالجول، alors delta U حتى هي كتكون بالجول. جيسبر كو vous avez bien compris هاد لا بارتي اللي شرحت. alors ملي شرحنا حنايا هاد العلاقه هادي وعرفنا premier principe de thermodynamique، إذا نشوفوا الآن كيفاش كتبدل هاد العلاقة في لي سيستيم. نشوفوا إلا كان عندنا سيستيم إيزولي، إلا كان عندي سيستيم إيزولي تو سامبلومون ما كاينش عندي لا شالور ما كاينش عندي لو طرافاي. بون كي إيكال زيرو دبليو إيكال زيرو، ألوغ لينيرجي انترن حتى هي إيكال زيرو. Ça y est. إذا transformation cyclique هي لا ترانسفورماسيون اللي كتكون عندي هنايا بي او في. Ça y est. إذا وكيكون عندي واحد ترانسفورماسيون سيكليك وكتكون عندي ليطا 1 و ليطا 2. إذا إلا بدات ليا ليطا 1 من هنا ليطا فينال كطيح ليا في البداية ديالها. دونك حنا عارفين أن l'énergie ne dépend pas au chemin suivi seulement à l'état initial à l'état final. Donc la transformation cyclique غادي تكون عندنا في هذه الحالة delta U I2 moins I1 égale 0 puisque I2 égale I1 في الحالة ديال transformation cyclique. J'espère que vous avez bien compris à la partie de bon transformation isoco-réversible. حنا عارفين ان في ريفيرسيبل كنبدلو بي اكستيريور بي صافي ما كنبقاوش نخدمو بي اكستيريور كنخدمو جينيرال بي ايزوكو فوليوم كونستون. واضح
اذا دلتا اي اش كتساوي ليا؟ كتساوي ليا نخدموا بلا ديريفي، نقولوا حنا خدامين في واحد بتيت يعني بتيت ترافي انفينيتيزيمال، واحد شويه ديال الشغل. دونك غنبداو بالدي اي كتساوي ليا دي كي بليس دي في صايي بليس باردون بليس دي دبل في. الوغ هاد دي دبل في كتساوي ليا زيرو، حيت حنا شفنا ان في الترافاي الا كان عندنا الفوليوم تاع الريت في الشغل كيساوي صفر، حيت ما نساوش ان دي دبل في كتساوي ناقص بي دي في، و هاد دي في كيساوي زيرو، دونك لو ترافاي ايكال زيرو. الوغ في هاد الحاله اش كنستنتجو ان دي اي كتساوي ليا دي كي. نقدروا نقولوا هنايا ان دلتا اي كتساوي ليا كي في هاد الحاله الا درنا لانتيغرال. اذا هذه باينه بالنسبه لايزوكور ريفيرسيبل. مانتونو ترانسفورماسيون ادياباتيك ريفيرسيبل، لا ميم شوز. حنا عارفين في ادياباتيك ان لا شالور ايكال زيرو، و لا ميم شوز بي اكستيريور ايكال الله اكبر. اذا بي اكستيريور ايكال بي صحيح. اذا هنا في هذه الحاله الا بغيت انايا دي اي اش كيساوي ليا؟ كيساوي ليا دي كي اصلا زيرو بويسكو ادياباتيك ما عنديش ترافاي، و دي دوبل في غادي تكون عندي بهذا الشكل هذا. الوغ نكملو. دي دوبل في اش كتساوي ليا؟ كتساوي ليا موان بي دي في، حيت خدامين هنايا ب ترانسفورماسيون ادياباتيك ريفيرسيبل. الوغ هنايا ما بقاش عندي هنايا الشغل، ما بقاش عندي شالور ولا عندي غير الشغل. اذا الا بغيت انا دلتا اي اون جينيرال اللي هي لا ديفيرونس ديال اي دو موان اي ان، اذا كتساوي ليا دلتا اي كتساوي ليا لانتيغرال ديال بي دي في هذه الحاله هذه. وكنشوف عاوتاني شنو غادي تخرج ليا هنايا. واضح؟ اذا باختصار دي اي كتساوي دي دبل في كتساوي ناقص بي دي في، ومن تما كنديسكوتيو كنهضروا كنشوفوا اشنو عندي هنا كيفاش غادي نحسب لانتيغرال. اخيرا ايزوبار ريفيرسيبل. ايزوبار هي ملي كيكون عندي بي كونستانت. اذا ملي كتكون عندي بي كونستانت، اذا لاحظوا معايا غنكتبها هنايا، كتكون عندي دي اي كتساوي ليا دي كي بلس دي دبل في. حنا عارفين الا عندنا ايزوبار كنخدموا بالسي بي اللي هي لا كاباسيتي كالوريفيك ا بريسيون كونستانت. دونك دي اي كتساوي ليا سي بي دي تي. اذا هذه الا تفكرتوها مزيان كنا شرحناها، حيت كاينه لاحظوا باش نتذكروا مزيان بليس دي دبل في بلاتي باش نكملوا هذا الشيء موان بي دي في. اذا باش تذكروا مزيان الله يرضي عليكم تبعوا معايا. اذا كاين بعض المرات كيشدو كي دي كي، اذا اش كيديروا؟ كيكتبوها ان كيكتبوها مثلا وي كيكتبوها بوتيت ام سي بي دي تي، اي بارفوا كيكتبوها دي كي كتساوي ليا سي بي ان سي بي دي تي، اي بارفوا كيكتبوها دي كي كتساوي ليا سي ان بي دي تي. اذا هادو كلهم كيعنيو الاخرى كتعني لا كاباسيتي كالوريفيك اكسيتيرا. سا ديبون كيفاش بدلت الفاريابل هنايا، واش مفهوم؟ واش خدمت بام سي بي ولا خدمت ام سي بي ولا خدمت ديريكت كاباسيتي كالوريفيك ودخل مع لا ماس ولا المون. اذا هادو ثلاثه الحالات وانتم كتشوفوا الحاله حسب المعطيات ديال ليكزيرسيس اللي عندكم. بون انا اعتبرت انني خدام بكاباسيتي كالوريفيك ا بريسيون كونستون موان بي دي في. اذا في هذه الحاله الا بغيت انايا نبدل بي دي في، حنا عارفين عندنا ايزوبار الوغ بي كونستون. غادي نحسبو دلتا اي اش غتساوي ليا؟ غادي تساوي اون جينيرال سي بي تي 2 موان تي 1 موان بي حيت هذا كونستونت في 2 موان في 1. صافي هذا هو لينيرجي انترن الا كان عندي ايزوبار ريفيرسيبل. اذا هادو هما الحالات العامه ديال لينيرجي والحالات فاش كيكون عندي لي سيستيم ديفيرون. جيسبيغ كو vous avez bien compris هاد لو كور. اذا تذكرت قبل ما ندوزو بارتي 8 انني نشرح لا فونكسيون دونطالبي لانها هي بسيطه جدا. هي لا فونكسيون دونطالبي اون جينيرال هي واحد لا ترانسفورماسيون كيلكونك
اللي كنرمزو ليها بدلتا اش فونكسيون دونطال بي اللي هي يو بلس بي في. باش نفهم، اذا هذه هي دلتا اش، وبيان اش اون جينيرال ندير نسميوها حنايا اش يو بي في. اذا تذكرت قبل ما نكملوا هاد لابارتي 7 انني نشرح فونكسيون دونطال بي لانها صغيره بزاف واللي كنرمزو ليها ب اش ايكال يو بلس بي في. اذا هذه واحد ترانسفورماسيون وحتى هي فونكسيون ديتا انو ديبوند با او شمال سويفي. وهاد اش الا بغيت نخدم انا بلا فارياسيون، لاحظوا انتبهوا معايا، لا فارياسيون ا بي كونستانت، هاد دلتا اش غتساوي ليا دلتا او بلس بي دلتا في. واش مفهوم؟ اذا دلتا اش، هاد دلتا او اشنو كتساوي ليا اون جينيرال؟ كتساوي ليا الشغل بلس لا شالور، اذا بلس بي دلتا في. اذا هاد دلتا اش كتساوي ليا ناقص بي دلتا في اللي هي ناقص بي دي في، الا خدامين بلا لا ديريفي، اذا كي بلس بي دلتا في. الا سامبليفينا غادي تعطيني، باردون هاد الفكره تقريبا يسالي، اذا غادي تعطيني دلتا اش كتساوي ليا كي. اذا في هذه الحاله هذه هي لا شالور نيسيسيت فهاد الترانسفورماسيون ا بريسيون كونستون. يمكن ليا نستنتج واحد القضيه حيت انا خدامين هنا في بريسيون كونستون. الا انتبهنا مزيان فان دي كي كتساوي هي سي بي دي تي اللي هي كاباسيتي كالوريفيك في هذه الحاله ا بريسيون كونستون. دونك جو بو اكرير تو سامبلومون سي بي كتساوي ليا دي كي سير دي تي. اي بويسك هنايا حيت في هذه الحاله عندنا دي كي هي دلتا اش هي دي اش، هنا هي دي اش، اذا تو سامبلومون غادي تساوي ليا كذلك دي اش سير دي تي ا بريسيون كونستون. وهذه نقدروا نبغيوها من بعد، خليوها حتى نتفكروها مزيان. اذا باختصار هذه فونكسيون دونطال بي حتى هي انا ديبوند با او شومال سويفي وحتى هي في ترانسفورماسيون سيكليك ايكال زيرو. اذا باختصار غادي نبغيوها من بعد، غادي نبغيو مسائل اخرى في الحساب. اذا نتمنى انكم فهمتوا هاد لابارتي، وعلى لابارتي الاخرى اللي شرحت دمتم اوفياء، وتسناونا في بارتي 8 ان شاء الله نقدر نشرحوا فيها لكم فيسيون كالوريمتريك مع الديمونستراسيون باش تكونوا فاهمين هادشي مزيان. السلام عليكم.